ربما الكثير لا يعلم بأن ماريو زاغالو الجناح الأيسر لمنتخب البرازيل لم يكن بالأصل في تشكيلة منتخب السيليساو المشارك بمونديال السويد في عام 1958، لكنه أخذ مكان لاعب آخر لم يرافق بعثة منتخب البرازيل بسبب خوف هذا اللاعب من الطيران. فشاء القدر أن يحل زاغالو بدلا عنه ويشارك ويسجل في المباراة النهائية أمام السويد، وتتوج البرازيل لأول مرة بلقب كأس العالم، وليصبح زاغالو فيما بعد من الأسماء البارزة والهامة في البرازيل وبالأخص في عالم التدريب. ماريو زاغالو شيخ المدربين البرازيليين، أو كما يلقبونه في البرازيل البروفيسور أو الأستاذ. هو لبناني الأصل، حيث تعود أصوله إلى عائلة زكور بمدينة زحلة اللبنانية. ولد في البرازيل في عام 1931، وانضم إلى نادي أمريكا البرازيلي في عام 1948 وهو في سن 17، ولعب معه لمدة عام واحد. ثم انتقل بعدها للعب لنادي فلامينغو البرازيلي، واستمر مع النادي حتى عام 1958. وفي نفس العام تم استدعائه لمنتخب البرازيل الذي سيشارك في مونديال السويد، والذي حقق مع المنتخب أعظم إنجاز وهو لقب كأس العالم للمرة الأولى. وقد سجل زاغالو الهدف الرابع في المباراة النهائية أمام السويد التي تغلبت بها البرازيل ب5 أهداف لهدفين. وبعد المونديال انتقل للعب لنادي بوتافوغو البرازيلي مغادرا نادي فلامينغو. وقد شارك أيضا مع المنتخب البرازيلي في مونديال تشيلي في عام 1962، وسجل الهدف الأول في المباراة الأولى للمنتخب أمام المكسيك، وحقق مع المنتخب ثاني ألقابه في كأس العالم على التوالي. استمر زاغالو مع المنتخب البرازيلي حتى عام 1964، ليعتزل بعدها اللعب نهائيا بعام 1965 مع ناديه بوتافوغو وهو في سن 34. وتوجه بعدها بعام إلى عالم التدريب، وكان أول فريق يتولى تدريبه هو نادي بوتافوغو البرازيلي، النادي الذي أنهى مسيرته الكروية معه. واستمر في تدريبه لمدة 3 مواسم حتى تم استدعائه لتدريب منتخب البرازيل في عام 1969 في التصفيات المؤهلة لكأس العالم في المكسيك بعام 1970. وقد حقق مع هذا المنتخب والجيل الرائع أعظم إنجاز، وهو تتويج السيليساو باللقب الثالث له والاحتفاظ بكأس جون ريمي إلى الأبد. وأصبح زاغالو أول شخص يفوز بكأس العالم لاعبا ومدربا. وبسبب هذا الإنجاز استمر في منصبه مع المنتخب البرازيلي حتى عام 1974، وشارك في مونديال ألمانيا الغربية بنفس العام، وحقق مع المنتخب المركز الرابع في هذه النسخة. وبعد مونديال ألمانيا الغربية عاد إلى تدريب فرق في البرازيل كنادي فلامينغو ونادي فلومينسي. ثم توجه بعدها إلى منطقتنا العربية وبالأخص منطقة الخليج العربي، وأشرف على تدريب منتخب الكويت بعام 1976، وحقق مع المنتخب دورة كأس الخليج الرابعة التي أقيمت في قطر، وكذلك تحقيق منتخب الكويت لوصيف كأس آسيا التي أقيمت في إيران في عام 76، والتي فاز بالبطولة المنتخب الإيراني بعد تغلبه على الكويت بهدف نظيف في المباراة النهائية. واستمر مع المنتخب الكويتي مدة عامين، وانتقل بعدها لتدريب نادي الهلال السعودي في عام 79، وكذلك تدريب نادي النصر السعودي في عام 82، وكذلك تدريب المنتخب السعودي الأول الذي استمر معه حتى عام 1984. وفي عام 1989 تولى تدريب منتخب الإمارات العربية، وقاده إلى التأهل لكأس العالم في مونديال إيطاليا بعام 1990، ليتولى بعدها تلميذه كارلوس ألبرتو بيريرا الإشراف على تدريب المنتخب الإماراتي في المونديال. في عام 91 عين زاغالو مساعدا للمدرب كارلوس ألبرتو الذي تولى الإشراف على تدريب منتخب البرازيل، وحقق معه الإنجاز الكبير في مونديال كأس العالم بأمريكا في عام 1994، وفوز المنتخب البرازيلي باللقب الرابع له في كأس العالم، ليصبح زاغالو أول شخص يفوز بكأس العالم في 4 مناسبات، مرتين كلاعب ومرة كمدرب ومرة كمساعد مدرب. وبعد مونديال أمريكا تولى تدريب المنتخب البرازيلي ليحقق معه اللقب الأول للبرازيل في كأس القارات في عام 1997، وكذلك تحقيقه لبطولة كوبا أمريكا في نفس العام.
لكنه لم يسعفه الحظ في تحقيق رقم قياسي جديد له، وهو اللقب الخامس له في كأس العالم التي أقيمت في فرنسا في عام 98 بعد خسارة البرازيل أمام فرنسا في المباراة النهائية وتحقيقها وصافة البطولة، ليستقيل بعدها من منصبه ويتولى تدريب فرق في البرازيل كنادي بورتوغيز ونادي فلامينغو حتى عام 2001. وكان آخر ظهور له في عالم التدريب مع المنتخب البرازيلي في عام 2006 في مونديال ألمانيا كمساعد مدرب لكارلوس ألبرتو أيضا، ولكن البرازيل خرجت من دور ربع النهائي. عرف عن زاغالو في عالم التدريب بوعيه التكتيكي وحضوره القيادي على مقاعد البدلاء وبطاقته الحيوية الكبيرة بسبب حبه لكرة القدم، وعرف عنه أيضا بأنه كان دائم التقرب للاعبين وتحفيزهم وتشجيعهم. خلال مسيرة زاغالو الاحترافية كلاعب سجل مع منتخب البرازيل 5 أهداف، عدا عن صنع الكثير من التمريرات الحاسمة، وحقق مع الأندية البرازيلية التي لعب لها 5 ألقاب دوري ولقبين في الكأس، وسجل 21 هدفا. وخلال مسيرته التدريبية حقق كمدرب 9 ألقاب مع منتخب البرازيل والأندية البرازيلية في المنافسات المحلية والقارية والعالمية. في عام 92 حصل زاغالو على وسام الاستحقاق من الفيفا، وهو أعلى تكريم يمنحه الاتحاد الدولي لكرة القدم لمساهماته في كرة القدم. وفي عام 97 تم اختياره كأفضل مدرب وطني في العالم. وفي عام 2013 احتل زاغالو المركز التاسع عالميا ضمن أعظم المدربين في كرة القدم على مر العصور من قبل مجلة وورد سوكر، واختير ضمن قائمة مشاهير لاعبي البرازيل في متحف كرة القدم البرازيلي، والتي تضم أعظم لاعبي البرازيل على مر التاريخ. يقول زاغالو في إحدى المقابلات أنه في عام 1950 كان في الخدمة العسكرية، وكان حينها يخدم في استاد ماراكانا الشهير، وقد شاهد المباراة النهائية الشهيرة داخل الملعب التي هزمت فيها البرازيل من الأوروغواي، وقد حزن كثيرا على خسارة منتخبه. وقد نذر نفسه بعدها لخدمة منتخب السيليساو كلاعب وكمدرب، والتي استمرت أكثر من 50 عاما في مسيرته الكروية. وقد تحقق هذا فعلا بتتويج المنتخب ب4 ألقاب كأس العالم من أصل 5. كان ماريو زاغالو جزءا من هذا الإنجاز كلاعب في مناسبتين، وكمدرب وكمساعد مدرب في مناسبتين أيضا، وهو إنجاز لم ينافسه عليه أحد. بالرغم من أنه تجاوز عامه 90 في وقتنا هذا وأصبح غير قادر على الحركة بسبب التقدم في العمر والأمراض، لكنه لا زال يعشق كرة القدم ويعتبرها جزء من حياته، فهي تسري في دمه ودائم التواصل مع جميع اللاعبين. فإن كان بيليه أعظم لاعب في العالم وفي البرازيل، فإن ماريو زاغالو استحق بكل جدارة أن يكون البروفيسور وعراب الكرة البرازيلية.